سلام الله عليكم خوتي خواتاتي العزاز، مرحبا بكم من جديد في قناتكم غوكا انفو مع حاتم المرابط. اسعد الله اوقاتكم واتمنى نلقاكم هذا الفيديو هذا بصحه جيده. كنشكر كل واحد كيدعم القناه من قريب او من بعيد، وشكرا على الرسائل ديالكم المشجعه سواء في الواتساب او في التعاليق واللايك ديالكم، وعواشركم مبروكه. حلقه اليوم طلبوها مني بزاف الاصدقاء ومن شحال هذه، الا وهو نتكلموا على اخر التطورات في ليبيا. كما العاده ما تنساوش اللايك وبارطاج والاشتراك الا كنتي جديد معنا، وفعل جرس التنبيهات باش يوصلك الجديد، لانه مع الاسف ملي كندخل الاحصائيات ديال التنبيهات كنلقى فقط 34% من متتبعي القناه هما اللي مفعلين جرس التنبيهات. هادشي كيدل على انه اكثر من 60% ما كيتوصلوش بالحلقات ديالنا، وخصهم يدخلوا كما كنقولوا القناه باش يشوفوا واش كاين شي جديد ولا لا. على بركه الله، ليبيا لواحد الفتره معينه كانت كتعرف استقرار وتوازن بين الاطراف المتداخله. كاينه تركيا من جهه، حكومه الوفاق من جهه اخرى. الحكومه الوفاق اللي كنشير انها معترف بها عالميا ومن طرف الامم المتحده، ومن اكبر الدول القويه معترفين بحكومه الوفاق وانها الحكومه القانونيه، وهي لحد الان الحكومه كما قلنا الوحيده الشرعيه. ما كاين لا برلمان طبروق لا حفتر لا حتى شي حاجه. وغنبغي نفتح واحد القوس بخصوص تركيا واردوغان، لانني في اخر فيديو تكلمت على الجزائر وانها مقابله غير المغرب وما كديهاش في الخطر اللي كاين في الشرق او الخطر اللي كاين في الجنوب في مالي، ومقابلين غير المغرب. ففتحت واحد القوس على تركيا، وبعض الناس علقوا على انه علاش انا ضد اردوغان ولا سميتو. انا ماشي من المطبلين ديال اردوغان، وهذا الراي ديالي الخاص بي. يعني انا كنشوف هذاك السيد بواحد المنظور مخالف لبعض الناس، وكنظن انني كنشبه في الراي ديالي بزاف ديال الناس المغاربه. كاينين بزاف المغاربه والمسلمين كيشجعوه وكيعجبهم، وانا كنحترم الراي ديالو، انا ماشي ضدهم. لكنني كنشوف انه اردوغان او تركيا كتخدم المصالح ديالها فقط، ولكنها كتستغل الشعارات الاسلاميه والتوريه، وهذا هو اللي انا ما كيعجبنيش فيها. وهذا الشيء من حقه ان اي رئيس دوله انه يخدم المصالح ديال الدوله ديالو اولا قبل من اي شيء. لكنه ملي كيخدم الشعارات الاسلاميه وبزاف الشعارات التوريه كما كنقولوا، فهذا الشيء ما كيعجبنيش، لان التجربه ديالنا مع الشعارات التوريه والاسلاميه ومع الانظمه العربيه والاسلاميه بصفه عامه فكانت تجربه فاشله. اي واحد كيكثر من الهضره ومن الشعارات، فاي واحد من هذا النوع هادو انا ما كنتيقش فيهم. غير هو انا مثلا في ليبيا كنعارض اردوغان في حاجه وحده، لانه جاب ليبيا مقاتلين من سوريا. هو عنده اتفاقيه قانونيه دار مع الليبيين، فكان عليه يقتصر غير على الجيش التركي فقط. لكن حضور مقاتلين من سوريا ما غيخليش ليبيا تستقر، وخا يلقاو الحل من بعد غيبقاو دائما تما بحال القنابل الموقوته، وغيشكلوا دائما خطر على المنطقه كامله. وانا هنا ماشي كنهاجم اردوغان في هذه النقطه باش ندافع على محور الشر، لان بزاف الناس غادي يفهموا هذه القضيه هذه. اردوغان على الاقل عنده اتفاق قانوني كما قلنا مع حكومه الوفاق اللي اصلا معترف بها دوليا. لكن مصر، الامارات، فرنسا، روسيا هادوك قباح من الحضور السوري كما كنقول. وحفتر كيعتمد على مرتزقه من روسيا اللي هما معروفين بالفاغنر، من السودان، تشاد، وحتى بعض المرتزقه من البوليزاريو اللي شفنا الفيديوهات ديالهم مؤخرا. وتورط البوليزاريو في ليبيا ماشي جديد، كان اصلا في العهد ديال القذافي كانوا كيعاونوا، كانت تعطيهم 2000 دولار كل شهر باش يحاربوا معاه ضد الشعب الليبي. سمحوا لي طولت فد النقطه هذه فد فتح القوس هذا اللي درت، ولكن خاصنا دائما ما نبقاوش غير تابعين الشعارات الفارغه، خاصنا نكونوا براغماتيين. ما كاينش غير المصالح، واردوغان عرف كيفاش يستميل الرأي العربي بهاد الشعارات وبهاد الخطابات كي كنقولوا الحماسيه. هو فقط كيخدم المصالح التركيه، وانا كنعاود نكرر من حقه انه يقلب على المصالح التركيه. يعني الا لقى المجال انه يجي عند شي شعب ويستعمره بهذه الطريقه، او يجي ويستغل ثروات بهذه الطريقه ديال شي دوله اخرى، فمن حقه والله يسهل عليه. كون كان صافي النيه انا كنقولها وكنعاود نكررها، وكينصر الاسلام كما كنقولوا المسلمين، كنا غنلقاو في بزاف ديال الدول الاخرى كيعاون المسلمين. غناخذوا غير مثال كما كنقولوا باقي معانا اليوم اليمن، حرب اليمن. علاش ما كنشوفوش تركيا مشات اليمن كما درت مع ليبيا، ودرت اتفاق مثلا مع الحكومه تمايا باش يواجهوا الامارات والسعوديه ويدافعوا عن المسلمين كما كنقولوا. لكن مع الاسف اليمن بلد فقير ما كيستحقش المساعده التركيه، ماشي بحال ليبيا البتروليه. المهم القضيه الليبيه، وقبل ما نكمل هذا الموضوع هذا انا ما كيهمني لا تركيا لا اردوغان لا الامارات لا مصر لا حتى شي حاجه. انا كيهمني البلد ديالي، وكتهمني
العلاقه ديال رابح رابح اللي غيديرها البلد ديالي مع اي دوله اخرى. حنا مع تركيا مزيانين وما عمرنا غنكونوا اعداء. علاش؟ لان تركيا كتقلب على المصالح الاقتصاديه ديالها، والمغرب كذلك كيقلب على المصالح الاقتصاديه ديالو. المهم القضيه الليبيه عرفت تطورات خطيره، وهذا الشيء كله راجع الحرق ورقه حفتر. حفتر انهزم ومبقاش عنده اي دور في ليبيا، يعني مبقاتش مده الصلاحيه ديال حفتر صافي قريبه تسالي. داكشي علاش ولينا كنسمعوا تدخلات من مصر، الامارات، روسيا، فرنسا، الجزائر ودول اخرى. هاد التحركات باش يحميو حفتر ويحميو الشرق الليبي. الشرق الليبي اللي معروف بتمركز اغلبيه الثروات ديالو ديال البترول، اللي حنا عارفين بان الاغلبيه ديال البترول متواجد في الشرق الليبي او في وسط ليبيا. هاد الدول الداعمه لحفتر كتحاول بشتى الطرق توصل لاتفاق سياسي باش يوقفوا التقدم التركي، لانهم ميمكنش بعد كل هاد السنوات كامله من التنوير ومن الخراب وكانوا كيعطيو الفلوس وكيصيفطوا الاسلحه انهم يخليو تركيا تجي وتستولي على كل شيء. لترتيب الاوراق كيحاولوا يضغطوا بشكل كبير للوصول لاتفاق سياسي او هدنه سياسيه. بعض هاد الدول فاش كان حفتر متفوق ما كانتش كتهضر. وحتى الجزائر في يوم من الايام كان عبد المجيد كدبون كيقول ان طرابلس خط احمر، لكن حفتر ما حاشاهاش ليه وتابع قصف طرابلس وما قدرت الجزائر دير حتى شي حاجه. علاش في هذيك الوقت ما خرجتش فرنسا، الامارات، روسيا، امريكا والدول الاخرى وطالبوا بالهدنه السياسيه او بوقف عمليات العنف او الهجوم ديال حفتر على طرابلس؟ الجزائر مؤخرا تبعت التوجه الفرنسي وكتحاول تساعد فرنسا على حماية حفتر، لدرجة أنها ولات كتصرح بأن على مسافة واحدة بين الطرفين. وهاد القضية ديال هاد القضية اللي كيقولوا ديال مسافة واحدة بين الطرفين راه هي مستحيلة تكون. ما يمكنش تكون على مسافة واحدة مع الخير ومع الشرير. خاصك تكون مع الخير، يعني خاصنا نكونوا كاملين واقفين مع الشرعية. الشرعية كتقول أن حكومة الوفاق هي الحكومة القانونية وهي الحكومة اللي معترفة بها الأمم المتحدة، ولكن ممكنش تكون في نفس الوقت مع هذه الحكومة وفي نفس الوقت مع الانقلابي حفتر. وهادشي تماما اللي كدير الجزائر في العلاقة ديالها مع المغرب. كتقول لنا حنا على مسافة واحدة بين المغرب والبوليزاريو. هادشي غير كذوب ونفاق، لأنهم مع البوليزاريو 100% ضد المغرب، وهما مع حفتر 100% ضد حكومة الوفاق. مصر مؤخرا من جانبها سخنت الطرح، والبرلمان المصري وافق على التدخل العسكري في ليبيا بحكم أن البرلمان الليبي لا شرعي طلب من السيسي التدخل. أنا شخصيا كنشوف أنه مصر ما غتقدرش تدخل الحرب مع تركيا. السيسي هو هذاك الحصان اللي كيكون في الشطرنج وكنستعملوه باش يوهموا العدو بأنه كيدير واحد التحرك في الأرض على الأرض. هذه الحركة المصرية ما هي إلا ورقة باش يضغطوا بها على تركيا. دابا الامم المتحده والدول الاوروبيه وامريكا غتضغط على اردوغان باش يوقف التقدم ديالو، غتقول ليه ميمكنش نخليو حرب تنوض بينكم وبين مصر لانها غتكون كارثيه. وهذيك الهضره ديال دعم الاستقرار ودعم الاستقرار في المنطقه. في الواقع مصر ما يمكنش تدخل من غير الى استفزهم اردوغان بشي هجوم على الحدود المصريه او على الجيش المصري، وهذا مستبعد جدا كما كنقول. مصر الا دخلت في حرب في ليبيا فغتكون النتيجه ديالها الهزيمه، ماشي حيت تركيا غتهزمها، لان الجيش المصري ما غيكونش عنده الدعم الشعبي، والعقيده ديال الجنود المصريين غتكون كما كنقولوا عقيده ضعيفه، لانه غادي يمشي يحارب ضد الشرعيه في ليبيا. فاي مصري تقريبا الاغلبيه ديالهم غتسولوهم غيقول لك حنايا خاصنا نحاربوا اثيوبيا ماشي ليبيا، لان اثيوبيا بدات بملء السد وكتستفز المصريين وغتعطش المصريين، والمصريين غادي يموتوا الا ما داروش شي حاجه. والتحرك الجزائري الروسي الاخير ما هو الا دليل ان ورقه الجيش المصري ما هي الا ورقه ضغط سياسيه. وزير الخارجيه الجزائري بوغادوم استدعي لعند روسيا باش يروجوا المطالبه بالحل السياسي. اردوغان معروف انه ما غيحبس التقدم ديالو على الارض حتى يوصل للاهداف ديالو، وهي اولا ابار البترول ومن بعد ياخذ كل صفقات الاعمار اللي كاينه في ليبيا. المشكل الكبير هو ان ليبيا غاده للتقسيم، وانا فايت لي قلت هذه القضيه هذه وشرحتها في حلقه قديمه درتها شي 4 شهور هذه. المهم ليبيا غاده باش تولي دوله في الشرق ودوله في الغرب، وممكن يكون دوله في الجنوب غتكون داخله في نطاق التواجد الفرنسي لانها غتكون قريبه من القواعد الفرنسيه. الدولة الشرقية غيتحكم فيها الروس بالدرجة الأولى وفرنسا، وغتشكل مصر والإمارات والسعودية حاجز حدودي كبير ضد الأتراك وضد الإخوان. الدولة الغربية غتكون ديال تركيا بالدرجة الأولى، والجنوب غادي يكون تقريبا كما قلنا فرنسي.
وامريكا غتحاول تفرض راسها في كل المناطق الثلاث. يعني واخا يتقسموا، امريكا غتاخذ الكعكه من هاد الدوله الشرقيه والدوله الغربيه والدوله الجنوبيه. لان امريكا حاليا ساكته على هادشي اللي كيوقع في ليبيا، مقابل امتيازات غيتعطى لها من كل الاطراف. ومن هادشي كامل الخاسر الوحيد هما الليبيين. الجزائر بالفرحه عليهم تقسم ليبيا وتساعد في التقسيم ديالها، كيف ما كان كيتفاخر عبد المجيد كدبون مؤخرا فاش دار هذاك الحوار مع الجريده الفرنسيه. كان كيتفاخر بانه قسم السودان وانهم قسموا اندونيسيا ودول اخرى، وهي كامله دول مسلمه. اردوغان وبوتين عندهم حلول بديله لحد الان مازال ما داروهاش. في حاله استحاله تفوق احد الطرفين اي تركيا او روسيا، غيتفاهموا بيناتهم ومع امريكا وغيبقاو في ليبيا ويفرقوا المناطق ديال التدخل ديال كل واحد كما داروا تماما في سوريا. تركيا مؤخرا وجدت خطة عسكرية باش يزيد عدد القوات ديالهم الى دخلات مصر الى ليبيا. والمشكل اللي فضح هذه الخطة من دول محور الشر هو انه حتى دولة من هاد الدول كاملة ما ندداتش بالتدخل العسكري المصري او احتمال التدخل العسكري المصري في ليبيا. وهادشي كيبين على التوافق اللي كاين بيناتهم، عارفين بان مصر ما غاديش تدخل في حرب وهي حرب مستبعدة. حتى ان الجزائر فاش كتحدث على التدخل المصري بطريقة غير مباشرة وما كتسميش مصر، وعلى انه غير رجع ليبيا بحال الصومال، فهي فقط باش يزيدوا الضغط على تركيا ويلقاو تفاهم ويبقى حفتر في الشرق وحكومة الوفاق في الغرب. مع الاسف كون ما كانش النظام العسكري في الجزائر كنا غنكونوا شفنا سيناريو واحد اخر. كنا غنشوفوا من شحال هذه من سنوات قبل غنشوفوا تدخل مغربي جزائري تونسي موريتاني ولما لا مصري باش يعاونوا الاشقاء في ليبيا. كلشي عارف بان المغرب شحال هذه لقى لهم الحل، فاش كانت بزاف ديال الدول مازال ناعسه، ودابا ناضوا هاد الدول هادو بداو تيخربقوا وعاد بغاو يبانوا في الساحه الاعلاميه او الساحه العالميه كما كنقولوا، كيقلبوا على الشرعيه الخارجيه. ليبيا مع الاسف ولات ساحه لتجريب الاسلحه وللتطاحن بين الدول. وانا ما كنفهمش الجزائريين اللي فرحانين بروسيا واستدعاء الوزير الخارجيه الجزائري من طرف روسيا فهو الا لزياده الضغط على الاتراك باش يلقاو حل سياسي وما يبقاوش مكملين العراك على الارض. وشفت بزاف ديال التعاليق ديال الجزائريين كيعلقوا على هاد الزياره ديال الجزائر ديال الوزير الخارجيه الجزائري الى روسيا، وما كنفهمش علاش فرحانين بزاف بهاد روسيا. واش نتوما مسلمين ولا ماشي مسلمين؟ روسيا اللي كتطبلوا بها راه كتقتل في المسلمين من شحال هادي. شوفوا غير مؤخرا في سوريا شنو كانت كدير. ولكن نتوما تابعين لنظامكم الجزائري الخبيث، فهو كيشوف في روسيا الحليف ديال المجرم بشار الاسد، وما هموش الشعب السوري انه يتقتل او انه تضرب بالقنابل وبالطيارات من طرف الروسيين. كل طائرات سوخوي اللي شريتوها واللي درتو صفقات مع روسيا باش تجيبوها الجزائر كلها تجربات على رؤوس ومنازل السوريين. الحل الليبي غيكون معقد وما غيخدمش المصالح الليبية الا في حالة وحدة: الرجوع الى شرعية اتفاق الصخيرات وانسحاب مقاتلي حفتر وانتخاب حكومة توافقية جديدة وبرلمان جديد كيمثل كل القبائل وخروج كل القوات الأجنبية بدون استثناء. الجزائر كتحاول تزاحم المغرب في هذه القضيه هذه، وكيحاولوا يبينوا على ان المغرب كيجي من جهه حكومه الوفاق وانه ما يقدرش يدير وساطه بين الطرفين وماشي بحال الجزائر كما كيقول. وهذا راه امر عادي لاننا حنايا دائما المغاربه كنكونوا مع الشرعيه، كنكونوا مع الحق، ما يمكنش تكونوا مع الزور، ما يمكنش تكونوا مع الظلم، وما كنعاونوش حنا المرتزقه بحال اللي كديروا نتوما. وهادشي علاش ديما كيكرروا على ان الجزائر هي الدوله الوحيده اللي كتعترف بالوفاق وبنفس الوقت بحفتر، وهي اللي خاصها تاخذ الوساطه. وطلبوا من روسيا انهم يعاونوهم، وروسيا صراحه كلات خبيز ومسيمنات مع الجزائريين من الستينات، وما عمرها غتخسر الخاطر الجزائريين لانهم كيربحوا معاهم اموال طائله. تقريبا كل سنه 8 مليار دولار كتمشي فقط لروسيا، و2 مليار دولار او مليار ونص كيمشي لبعض الدول الاخرى. كنتمنى من الشعب الليبي انه يضغط جماهيريا باش يحل المشكل ديالو وما ينساقش لاي جهه من الجهات الا بغى يحافظ على بلاده. مع الاسف كنشوفوا دول مسلمه تسعى لتقسيم بلاد المسلمين، وكنتمنى الخير للشعب الليبي. وخا القذافي تعامل مع المغرب خايب وكان كيعاون البوليزاريو وكان باغي يقتل الملك الراحل حسن الثاني ماشي مره ماشي جوج رحمه الله، الا اننا دائما المغاربه كنحترموا الشعب الليبي ونتمنوا لكم الخير والاستقرار. والدليل على انكم كنحترموكم مع الرغم ان النظام ديالكم دار معنا بزاف الحوايج خايبين، لحد الان اعتبرنا انه النظام ما كيمثلش الشعب الليبي. وما تنسوش يا جزائريين المثل المشهور: أكلت يوم أكل الثور الأبيض.
اليوم الدور على ليبيا وانتم كتساعدوا على هذه القضيه هذه وانتم خدامين ضد الليبيين، وغدا غادي تجي نوبتكم. حنا مولفين في المغرب من السبعينات محاوله تقسيم ديال المغرب، ولحد الان حتى شي واحد ما نجحش في هذا التقسيم هذا، لكن نتوما ما مولفينش وغادي تطيحوا بسرعه. الله يكون مع الشعب الليبي، وتحيه لتونس والمغرب اللي لحد الان واقفين موقف مشرف ومساندين الشرعيه. كما العاده الاخوان، لدعم القناه ما تنساوش لايك وبارطاج ومشاركه الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. وإلا ما كنتيش ابوني معنا او مشترك معنا في القناه، فما عليك الا تفعل جرس التنبيهات باش يوصلك الجديد ديالنا. تقريبا كنديروا حلقه كل يوم او كل يومين او كل 3 ايام. كان معكم حاتم المرابط، السلام عليكم.